السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الكرام والافاضل. عاودنا جبنا لكم حاجة اللي تفرحكم bien sûr، اللي هي ال pack تاع 35 مليون اللي راح يكون فيه صالون كامل مكمول، وراح ان شاء الله تكون فيه une table salle à manger كيما راكم تشوفوا فيها، خدمة بزاف بزاف شابه، وراح تكون فيه chambre à coucher للمقبلين على الزواج ولا الناس اللي محبين يبدلوا ال meuble تاعهم ولا اللي ربي رزقهم بسكنه راهي فارغة. ن proposer لهم هاد le pack، دار جديده، اثاث جديد، وحياه جديده، وربي يهنيكم ان شاء الله. نبداو على بركة الله ب la chambre à coucher خاوتي، في الباش تحبوها في ال blanc راهي disponible. بسم الله ما شاء الله، مخدومة en bois rouge، بزاف بزاف متقونه كيما راكم تشوفوا خاوتنا. la forme L في la coiffeuse نصيبوه، مرايه، عندنا هنا l'incision، عندنا هاد le motif، quatre tiroirs خاوتنا، trois sur le côté، واحد sur le côté خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها. قاعدة زجاجيه، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، و toujours بال rail télescopique le tiroir خاوتي، يعني حاجة باهيه. نزيدو نروحو نشوفو السرير. السرير عجبني بزاف، surtout طريقه تاع ال capitonné تاعو خاوتي. كيما حكيت لكم، يجيب l'alicot هنايا كيما راكم تشوفوا، متر 90 على متر 60 خاوتي. و le petit dossier عبارة عن coffre كيما راكم تشوفوا، deux en un، banquette و les coffres، voilà خاوتي. بالنسبة les tables de nuit خاوتنا، راح نصيبوا la même forme تاع la coiffeuse L، هنا تشعل بال LED كيما راكم تشوفوا le motif، يعني حتى حتى ربي يبارك هاد la chambre. ونروحوا مباشرة نشوفوا la garde-robe تاعنا، deux portes à panneaux avec un motif كيما راكم تشوفوا، deux portes avec miroir، même من تحت راح نصيبوا هذاك le motif. la couleur تاعها عجبتني بزاف ولاقت بيا، ربي يبارك. باش هاليكم خاوتنا، هنا كيما راكم تشوفوا تجي فيها quatre étagères، وهنا كيف كيف راح يكونوا فيها quatre étagères. toujours poignées خاوتي كيما راكم تلاحظوا راهو يعني argenté، حاجة ما شاء الله. ونزيدو نشوفوا في ال milieu des étagères، deux espaces pour la tringle، un seul tiroir. ما عندي ما نقول، ربي يبارك. منا خاوتي نروح نزيدو نشوفوا la table salle à manger خاوتي. la table salle à manger مخدومة en bois hêtre، شابه بزاف، حاجة simple، حاجة finie تاع les appartements bien sûr. شوفوا ربي يبارك، الكرسي تاعها مخدوم ب le hêtre، قوه، ربي يبارك، ب les retours، قاعدة في ال capitonné، ال pied toujours حاجة في الخشين bien sûr. ونزيدو ننتقلوا ونشوفوا le salon تاعنا، salon 7 places، ال coquillage المعروف الغني عن التعريف، قاعدة D 30، les pieds en bois hêtre، tissu anti-tache خاوتي. صالون تاع les appartements كيف كيف، هاد الصالون مئات مئات استفادوا منه، ربي يبارك، وجميع واحد استفاد منه قال بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك. يعني حاجة vraiment de luxe، حاجة vraiment de qualité، les pieds ب le hêtre خاوتي. واش نزيد لكم معاه؟ نزيد لكم معاه table basse en bois hêtre bien sûr، بها بولاده، وعندكم le choix، عندكم ال guéridon خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه en bois hêtre، وعندكم même la table gigogne هذه اللي راكم تشوفوا فيها قاعدة زجاجيه واللي مخدومة en bois hêtre، حاجة ربي يبارك. و bien sûr عندكم حاجات من عندنا كيما هاد l'abat-jour وال tapis خاوتي. هذوما complet، هذا الخير complet، ربي يبارك، ب 35 مليون، 35 مليون مع النقل والتركيب، كل حاجة de luxe، كل حاجة بالضمان، كل حاجة يعني في بلاصتها، وتعمر دارك بصوالح شابين، ربي يبارك. انا نسعاو باش نفرحوكم خاوتنا. قولوا لنا واش رايكم في هذا le pack. بارك الله فيكم على المتابعه، استغفر الله لي ولكم، ربي فرغنا من الذنوب. واخر الكلام، سلام.